Salam alaikum, marhaba bjamii التلاميذ ديال أولى باك. Ça fait longtemps que je n'ai pas mis en chaîne une vidéo. Bien sûr, le chapitre 1, تنتوقع بأنكم باقيين خدامين فيه في الليسي. Mais il y a une chose que je dois vous dire. بزاف ديال التلاميذ غيكونوا كيتشكاو من الأساتذة ما تيقراوش معاهم les chapitres complets. C'est très normal parce que normalement, ce qui a été convenu chez le ministère, que القراءة خصها تكون حرة، يعني التلميذ هو الراس يقرا، هو الراس يفهم، والأستاذ تيختار في الشابيتر واحد ليكستري و تيخدم عليه. Voilà. Mais bien sûr pour venir en aide à mes élèves انا اش كندير تنقرا لو شابيتر كومبلي وتنترجم وتنعطي لي زوتي دو لونغ اللي كاينين ولا لي زوتي ليتيرير utilisés dans n'importe quel chapitre au fur et à mesure de ma lecture. زائد انا sur ma chaîne غادي تلقاو لا سيري كومبونديوم اللي فيها كتلقى مثلا كاتب لك انا شرح وتفصيل ديال شابيتر 1، كتلقى فيها لي زيدي برينسيبال اللي بهم كتفهم المجمل ديال الشابيتر ainsi de suite. Alors aujourd'hui je vais lire le chapitre 2. Je vous invite à me suivre. الله يخليك خلي عندك لاجوندا ديالك tu dates d'accord وخذ لي نوت importantes du moment que بامكانك انك تعاود لا فيديو تسمعها وتعاود تسمع وتعاود تسمع. يلا بسم الله. هذا chapitre 2. Le mardi, journée faste pour les élèves du MSID. Alors journée faste واحد اليوم اللي هو خايب بالنسبة للتلاميذ ديال المسيد. Me laisse dans la bouche un goût d'amertume يترك لي في فمي واحد الإحساس ولا مذاق يا ربي ديال المرار. Tous les mardis sont pour moi couleur de centre. كل أيام ثلاثاء هما بالنسبة لي لون الرماد. Alors باش تفهم واحد القضية، شكون اللي كيتكلم؟ واش لو ناراتور ادولت اللي عنده 37 عام اللي بدا تيكتب لنا الرواية، ولا سيدي محمد اللي عنده 6 سنوات وتيعيش هاد الأحداث؟ Alors c'est clair, du moment que j'ai le présent, هنا le verbe être au présent. وعندي aussi me laisse تهادي au présent. Donc c'est le narrateur adulte. يعني واخا كبر بقى عنده المرار من يوم الثلاثاء. علاش؟ احنا on va découvrir pourquoi. Il faisait froid. Ma nuit avait été peuplée de cauchemars. Des femmes échevelées menaçaient de me crever les yeux, m'envoyaient au visage les pires injures. Parfois, l'une d'elles me balançait à travers la fenêtre et je m'enfonçais lourdement dans le vide. Je criais, une main, combien douce, se posa sur mon front. Alors, كان البرد. Bien sûr, احنا عارفين بأننا في la saison d'hiver. الليل ديالي كان عامر بالكوابيس. سيدي محمد اللي كيحلم بالليل. دي فام ايشوفلي عيالات اللي منتوفين كانوا كيهددوا انهم غادي يتقبوا ليه العينين ديالو. مونفويي او فيزاج لي بيغ انجور كانوا كيلوحوا ليه على الوجه ديالو اكبر الشتائم. بارفوا لون ديل مي بالونسي اترافير لا فينيتر وحده فيهم كانت كتلوح لي من الشرجم وكنت كنطيح بثقل في الخوا في الفراغ. كنغوت اون مان واحد اليد كم كانت رقيقه وضعت على جبيني. هنا عندي اون فيغور دو ستيل اون مان بلا ما نذكر شكون مولاها. دونك اش غتكون هنا؟ عندي اون فيغور دو ستيل غنسميها لا سينيكدوك. لا سينيكدوك. Voilà. Donc, je poursuis. Le matin, je me rendis au MSID, selon mon habitude. Le frère avait son regard de tous les mardis. يعني الفقيه تا هو تيتبدل يوم الثلاثاء. علاش؟ حيت لو جور دو ماردي كاع لي ديسيبل دو مسيد كاع الوليدات اللي تيقراو في الكتاب تيضطروا يعرضوا القران اللي حفظوه من نهار دخلوا. Ses yeux n'étaient perméables à aucune pitié. Alors العينين ديالو ما كانوا كيمرروا حتى شي شفقه. Je décrochai ma planchette et me mis à annoncer les trois versets qui étaient écrits. Alors, à 6 ans, j'avais déjà conscience de l'hostilité du monde et de ma fragilité. Je connaissais la peur, je connaissais la souffrance de la chair au contact de la baguette du cognacier. Alors قال كان في السنوات كنت عارف بأن العالم ما فيهش رحمة وكنت حاسس بأن الجسد ديالي كان جد هزيل وضعيف. كنت كنعرف الخوف جو كونيسي لا بور وتنعرف معاناة الجسد بلقائه بالعصات ديال العقاب يعني العصا ديال لو كونياسيي شجرة السفرجل. Mon petit corps tremblait dans ses vêtements trop minces. J'appréhendais déjà le soir consacré aux révisions. Je devais, selon la coutume, réciter les quelques chapitres du Coran
que j'avais appris depuis mon entrée à l'école. Alors إلا لاحظتوا هنايا تنهضروا على العقاب، تيخاف من العقاب وعارف ما هو العقاب، وكان عارف ما هو الإحساس بالعقاب ملي الجسد ديالو كيتلاقى مع العصات ديال الفقيه. دونك شنو هو لو تيم اللي عندي هنا؟ انا جو في ليكريغ اون هو، سي لو châtiment corporel. لو châtiment corporel. تقول لي علاش استاذي كتجبد لنا استاذ لي تيم؟ باسكو كل تيم غتكون عليه اون برودكسيون écrite par la suite. Le châtiment corporel. Selon la coutume, réciter les quelques chapitres du Coran que j'avais appris depuis mon entrée à l'école. À l'heure du déjeuner, alors le maître me fit signe de partir. J'accrochais ma planchette à j'enfilais mes babouches qui m'attendaient à la porte du مسجد et je traversais la rue. Donc لبست البلغة اللي كانت كتسناني في الباب د المسجد وغادرت على الزنقة. الوغ ملي كنقولوا حنا البلغة كتسنى، البلغة ما كتسنى حتى شي واحد. جونفيلي مي بابوش كي ماتوندي، انا عطيت خاصية بشرية لواحد الشيء صنعه الانسان او جماد. دونك هنا غتكون عندي واحد لا فيغور دو ستيل اللي سميتها لا بيرسونيفيكاسيون. فوالا لا بيرسونيفيكاسيون. Alors, on poursuit. Je reprends. Ma mère me reçut assez froidement. Alors, on a dit ma mère me reçut assez froidement. الأم ديالي استقبلتني froidement ببرودة. Alors, assez, شنو هو هاد assez الإخوان؟ ما فيها بس أنا نهضرو على لا لونغ. Assez, c'est un adverbe. C'est un adverbe d'intensité. Adverbe d'intensité moyenne. شدة, on va dire moyenne بالعربية يعني limite قد تقريبا شي شوية في المنتصف. شدة كاين شدة مرتفعة، شدة منخفضة، وشدة هي متوسطة. نقولوا c'est un adverbe d'intensité moyenne. Froidement c'est un adverbe. Elle souffrait d'une terrible migraine. كانت تعاني من واحد الآلام في الرأس، يعني بحال قلتي الشقيقة. Pour enrayer le mal, elle avait les tempes garnies de rondelles de papier bleu copieusement enduites de colle de farine. يعني باش تحيد الالم كانت دارت واحد الرونديلات ديال العجينه دو كول دو فارين، دايرهم على راسها، على النواضر ديالها في الجناب ديال راسها، وندور عليهم بواحد الشد باش يشدوا لها على راسها. هنا شنو هو لو تام اللي عندي هنايا؟ في الاول شفنا لو شاتيمون، ها هو كتبنا الفوق. هنا شنو هو لو تام اللي عندي هنا؟ لا ميديسين تراديسيونيل. لو تام سي لا ميديسين traditionnelle. Le déjeuner fut improvisé et la bouilloire sur son brasero entama timidement sa chanson. Alors الغداء كان غير ملبق، يعني انا اي حاجه درت لي في الغداء، والمخرج كان على المجمر، كان بدا تيصفر ديك التصفيره ولا الغناء ديالو بطريقه خجوله. عاوتاني هنا كانت عندي اون بيرسونيفيكاسيون. لا تيميديتي سي اون كاليتي هومان، ما عندش الجماد ولا الحيوان. لا تيميديتي ملي نقول لك انا على لا بويوار المقراش كان كيغني اغنيه ديالو بخجل، هنا راه درت عاوتاني اون بيرسونيفيكاسيون بالعربيه هي التشخيص. اخوان اشاك فوا كو جو لي ان باراغراف اساي دو ريليغ ابخي موا. انا عارف بان كاين دي سيونس غادي نصورهم يكونوا متعلقين فقط بالقراءه وديال الديفلوبمون ديال اللغه، يعني غنخدم دي ليسون دو لونغ اللي انت كاولا باك ما غاتكونش محتاجهم بزاف، ولكن هما داخلين في لي فوندمون دو لا لونغ. زائد كومون ديفلوبي son niveau de parler, c'est très important, parce que comment je peux développer sinon je peux pas lire. Si je lis c'est comme ça que je peux développer. au moins كون كنقرا ديك الهضره الخاويه ديال السباع وديك الهضره ديال الحقه كي السباع انا نقول لك واحد الجمله تديرها راه واعره خطيره، هذه هضره كلها ديال التخربيق، هضره اللي كيدخلوا بها الناس غير لي فيو، وكنلقى سبحان الله حتى اللي كيعطي هاد لي فيو هادو تيكونوا دي بيرسون اللي تا هما ما عندهمش المستوى ولا ما تيتطلعوش وما عندهمش افاق. Alors, Allah يسهل عليكم. La lecture. La lecture. Il faut toujours lire. Il faut maintenir un rythme habituel de lecture. ونهار اللي غتذوق هذيك الحلاوه de la lecture, croyez-moi, c'est une très bonne habitude وغتولفوا ما غتندمش عليها. باسكو لو جور جي ديك الهضره ديال الشعبويه حقا الفرنسيه ما بقاتش، حقا راه لونجلي هي اللي غتولي شاده السوق. هذه انا هضره متفق معاها على ان لونجلي مهمه، سي اون لونغ يونيفرسال على الراس والعين، ولكن لسوء الحظ، وانا تنقولها لك كاستاذ اللغه الفرنسيه، لسوء الحظ الفرنسيه اللي اونكري دون نوتر بيي، راه متجذره في الدوله ديالنا وخصها سنوات
وسيرمون ماشي في الوقيته اللي انت باقي في الليسي غتعول ان الفرنسيه ما غتكونش. كون على يقين انك تخرج انت تاخذ الباك ديالك وغدير دراسات عليا وانت باقي الفرنسيه كتشوفها قدام عينيك كمهمه. انت ملي تخرج ان شاء الله سوق الشغل اي دومين مشيتي ليه يوغا دي زونتروتيان يوغا ان نيفو ولا ان سوي un seuil de communication اللي خصو يكون عندك pour au moins pouvoir intégrer. يعني الهضره الشعبويه انا عارف باني دابا تخدم مع التلامذ rien que pour avoir la note, rien que pour avoir une note dans le régional et leur permettre d'aboutir à leur fin, à leur finalité, يعني انه يشد الباك ديالو. Bon, je poursuis. Encore une fois, on a un paragraphe. Essayez de vous focaliser sur ma manière de prononcer. Essayez de relire. Pourquoi pas? Essayez de relire après moi. Lala Aïcha, une ancienne voisine, vint nous rendre visite. Ma mère l'a reçue en se plaignant de ses maux tant physiques que moraux. Elle affectait une voix faible de convalescente, s'étendait sur les souffrances de telle partie de son corps, serrait violemment des deux mains, sa tête empaquetée dans un foulard. Lala Aïcha lui prodigua toutes sortes de conseils, lui indiqua un frère dans un quartier éloigné, dont les talismans faisaient miracle. Je me tenais timide et silencieux dans mon coin. La visiteuse remarqua la pâleur de mon visage. Alors Lala Aïcha واحد الجارة قديمة ديال الأم ديال سيدي محمد وصديقتها اللي هي جد مقربة جات زارتهم في ديك الوقيته كان سيدي محمد في وقيته الغداء في الدار. هادشي إلى نهار سي لو جور دو ماردي توجور سي لو جور دو ماردي. مزيان غير دخلات بقات الأم ديال سيدي محمد بقات كتشكى من الألم اللي عندها في الجسد وفي النفس ديالها. Elle affectait une voix de convalescente وكتهضر بواحد الصوت ديال واحد المراه اللي كتعيش مرحله نقاهه. شنو هي لا كونفاليسونس؟ هي الفتره التي تفصل ما بين المرض وفتره الشفاء، يعني ما بين الوقيته اللي مرض فيها الانسان حتى الوقيته اللي يتشافى فيها، هذيك الوقيته اللي ما بيناتهم كنسميوها la période de convalescence. Alors là c'est l'adjectif convalescente et bien sûr هنا on renvoie à la Zoubida, la maman de Sidi Mohamed. S'étendait sur les souffrances de telle partie de son corps, serrait violemment des deux mains, sa tête empaquetée dans un foulard. Alors, هنا كتزير بشدة بيديها على راسها اللي مزيرة عليه الفولار. ولالا عيشة اش كدير؟ كتعطيها جميع انواع النصائح وكتقول لها واحد الفقيه كاين في واحد الحي الواني بعيد اللي عنده طلاسم كي فوزي دي ميراكل، طلاسم اللي كيديروا معجزات. هنا عندي اون هيبربول، هادي استرت عليها اون هيبربول صيغه مبالغه. داكوغ هنا وشنو لو تيم اللي عندي هنا؟ لا سوبرستيسيون، شعوذه. شنو لو تيم اللي عندي هنا؟ لا سوبرستيسيون. باش نقول لكم واحد القضيه على سيدي محمد غادي يهضر لك على الام ديالو، واش بقى لك احترام للام ديالو ولا لاله عيشه جارتها القديمه؟ نو، tout simplement parce que Lalla Zoubida représente la femme marocaine des années 20 du dernier siècle. الام ديالو هي اللي كترمز المراه المغربيه اللي عاشت في السنوات العشرينيات من القرن الماضي. Alors c'était la première partie de lecture. ان شاء الله غتكون عندنا une deuxième lecture du chapitre 2 غنحاولوا نكملوها باذن الله، وتتبع معايا جميع لي شابيتر اللي كاين، لي شابيتر اللي باقيين عندنا في لا بواط ميرفي. الوغ كتذكير لو ماردي انديكاتور تومبوريل، تذكير تبع معايا ماردي انديكاتور تومبوريل. ان ماردي سي ان جور كي ني با ترو ابريسيي بار سيدي محمد، ما كيعجبوش هذا النهار، واخا كبر تهضرنا على هذا النهار بانه نهار خايب ونهار قاصح. علاش؟ باسكو كان فيه العقاب وكان فيه صرامه تلقاوها من طرف الفقيه، وبالتالي ذاك الخوف خلى ليه اثر، وواخا كبر بقى عنده الخوف من جميع ايام الثلاثاء اللي بالنسبه ليه كيمثلوا ليه اي اللون الرماد، لا كولور دو سوندر. مزيان باش عرفنا بانه واخا كبر بقى تيشوفها. هو استخدام ديال لو بريزون، ها البريزون الاول ها الثاني مو ليس و سون اتر او ليسي، خدموا في لو بريزون. وحنا ملي كنلقاو لو بريزون اللي هي القيمه ديالو لينونسياسيون الالقاء، تنعرفوا بانه هو لو ناراتور سيدي محمد كي ادولت، هو كبير. ترجع للدروس ديال لوطوبيوغرافي غتعرفني علاش كنهضر توجور سور ماشين. الوغ دوزيام ايدي من بعد ما هضرنا على لا سوفرونس وعلى son appréhension et sa peur du châtiment corporel ها هو. داكوغ من بعد ما هضرنا على الخوف ديالو من العقاب الجسدي، هضرنا على الدخول ديالو للمنزل باش لقى الام ديالو مريضه. دو كوا elle souffrait d'une migraine شقيقه،
وهنا كانت دارت واحد الطريقه ديال العلاج اللي هي تقليديه. دارت شويه ديال الطحين، العجينه ديال الطحين دارتها على النوادر ديالها ولوات عليهم بفولار باش تحاول تمتص الالم اللي عندها في الراس. هادشي شمن الدومين تيدخل فيه، شمن تام لا ميديسين تراديسيونيل. لا ميديسين تراديسيونيل شكون اللي غادي يجي عندهم؟ لاله عائشه. شكون هي لاله عائشه؟ Une ancienne voisine de Lala Aisha et une amie, pardon, Lala Aisha c'est une ancienne voisine de Lala Zoubida et une amie très intime de Lala Zoubida. صاحبتها مقربة وجارتها القديمة، جات عندهم للدار وغتكتشف أن لالا زبيدة مريضة، وغتكتشف أن سيدي محمد وجهه شاحب، لا بالور، remarqua la pâleur de mon visage، الوجه ديالو شاحب. هنا بيان سور غتقول ليه كاتيل دون طون فيس، شنو مال ولدك؟ وهنا لا مامون ديال سيدي محمد غتجاوب les yeux du monde sont si mauvais، الاعين ديال الناس والاعين ديال العالم خايبين بزاف. هنا كتهضر على العين. Alors je vous remercie pour la suite Inch'Allah غتلقاوها sur la chaîne. À très bientôt. N'oubliez pas de vous abonner. الله يخليكم بزاف تدخلوا يشوفوا ما تتابوناوش. بغيتي نعرف انا ça vous coûte combien؟ ça ne coûte rien de s'abonner. بالعكس غتشجع ان القناه تزيد تظهر لبزاف ديال التلاميذ، باسكو انا عارف وانتم عارفين بان ماشي كاع الاساتذه تيقراو لي شابيتر، فما تحرموش تلامذ اخرين، وهذه صدقه تكون لك اللي انت غتستافد منها ان شاء الله يوم الامتحان، وربي غادي ينورك البصيره ديالك. Attendez-moi dans des leçons de langue. Je vous remercie et bien sûr n'oubliez pas que nous avons un très on va dire un très grand chantier au niveau de la production écrite, à savoir le texte argumentatif. À très bientôt, on se voit après Inch'Allah. À bientôt.